سلام حبيباتي، نتمنى تكونوا كامل بخير، نتمنى تكون صحتكم بخير. la vidéo تاع اليوم راح نشارك معكم ان شاء الله عرضه اللي راح تكون غير غدوه ان شاء الله. راح نعرض اختي ونعرض خياتي كامل وماما، ان شاء الله ربي يحفظهم. خصيصا هاد العرضة هذه كانت لاختي اللي جات من الغربة، نقولها ربي يحفظك ومرحبا بك، الف مرحبا وسهلا بك. ان شاء الله ربي يحفظك ويحفظ لك وليداتك ويحفظ لك الزوج تاعك، و toujours انا ندعو لك بالخير. راني نستنى بالريق الناشف وقتاش تجي لعندي، bien sûr نتيا وخياتي الاخرين وماما، وان شاء الله تعجبك العرضة وتعجبك l'ambiance اللي راح نديروها ان شاء الله يا ربي. وانتم حبيباتي ما تنسونيش ب j'aime و commentaire. شوفوا بديت معكم la vidéo دوكا هذا ونض مع قهوة حليب مع l'essence تاعي باش نبدا les préparatifs تاعي ان شاء الله للعرضه ان شاء الله يا ربي. نتمنى تعجبكم la vidéo تاع اليوم البنات. حبيت juste نشارك معكم افكار، هذا ما كان، ماشي نيتي حاجة واحدة اخرى. نتمنى البنات تعجبكم ونقول لكم ان شاء الله راح نبداو دوكا واش راح نحضر بربي ان شاء الله. هنا حبيباتي نهار قبل العرضة هما كانوا جايين عندي. انا نهار من قبل كنت اسبيريت الحالة البنات، حاجة خفيفة برك، parce que كانت الدنيا كانت مقيه، يعني ما عندي حتى مشكل، كنت الشوك مقيين هذاك هو الصح. mais راكي تعرفي كي تفتحي الطاقة مع الصباح الغبرة تدخل، يعني قد ما تنقي هذيك الغبرة راح تفسد لك كلش. alors انا باش نيفيتي هذاك التوسويس هذاك قلت ناسبيري كامل الحالة هكذا من الفوق، يعني وين تبان فيها الغبرة، باش غدوه من داك النهار العرضة ما يكون عندي والو، يقعد لي غير الطياب. هذا ما كان. اسبيريت هنا، مسحت la table تاعي bien sûr هنايا، وجدت كلش، رحت جوزت حاشاكم الارض بالماء وامير. عباكم على جال الريحة تاع امير capable نمسح كاع الجزائر. هذه هي، مسحت هنا، نحيت غير حاشاكم les traces تاع البليغة وباش نشم bien sûr هذيك الريحة. هذه هي البنات. وهاوليك الصالون كيفاش راهو كان مقي، قلت لكم غير اسبيريت غير من الفوق حاجة ما نحيتها، وجدت le service à café حطيته في la table هنايا مع الكاطو، ورحت bien sûr la cuisine هنايا باش نخير le service à table اللي راح نحط فيه. هنا كنت hésité بين هذا وحده خلي قدامه. انا هاد le côté البنات حاطه فيه دوزان الحلوة، هذيك السلة الفوقانيه البيضة اللي كتشوفوا فيها والفوقه les moules، يعني هذوك هما لوازم الحلويات اللي عندي، حاطه معاهم هذاك le service à table. يعني لازم هنا نلعبوا شوية الحيلة باش نقدروا نخلقوا شوية بلايص. خيرت هاد le service البنات، هذا مساعدني malgré عندي واحد اخرين، mais هذا يساعدني parce que فيه كل شغل ما نحيرش فيه. حطيت هنا البنات جبتو باش نغسلو ونحطو في السلة يقطر، وغدوه من داك ان شاء الله نكون à l'aise. هنا البنات قلت نغسل هادوما كامل، زدت باش نجبد les carafes تاعي من l'élément من الفوق. يعني هنا قعدت نخمم نحط هادي وهادي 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 باش نكون à l'aise. هنا كيف كيف البنات رحت باش نجبد la soupière، قلت نغسل كلش وغدوه من داك ان شاء الله تجيني كل حاجة سهلة. هذه هي البنات. انا راكم كي نشوف السلة هذيك ال marron هذه راهي قدام الماعن نفرح بزاف، parce que نجبدها في رمضان، نجبدها كي تكون عندي عرضه، نجبدها كي يكون عندي موسم، نحس باللمه كي نشوف هذه السلة، نفرح بزاف كي نجبدها. هذه هي البنات. وهنا يا حبيباتي غدوه من داك نهار العرضة البنات، نضت بعقلي، نضت على 7، كفاني الوقت الحمد لله. كنت هنا حطيت باش ندوز الشربه تاعي، حطيت اللحم تاعي يتقلى في السمن وشوية زيت، la sauce تاع الرشته البنات، وشطيت اللحم، حطيت كل حاجة تتقلى à petit feu البنات بعقلي، ما درتش la pression لروحي، يعني درت واش يحبوا افراد العائلة تاعي. وحبيت انا حبيت نخير les plats traditionnels، ما حبيتش ندير حاجة moderne ولا لا، parce que يعمروا العين و quand même يبقاو حاجة présentable bien sûr. Les salés تاعي هنا البنات تاع la pâte feuilletée، كانت la pâte عندي مخبيتها في ال congélateur، يعني ما وجدتهاش. هذه هي، حطيتها من الفوق الطيب four électrique، ومن تحت باش ندير les salés الاخرين درت les mini burgers مع les mini croissants. mais درت غلطه البنات، ال four ما خليتوش يسخن بزاف، جاوني ناشفين، درت غلطه كبيرة هنايا، ما فهمتش علاش ما قدرتش نستناو حتى يسخن ال four. هذه هي، و pourtant كان باقي لي الوقت، خليتهم هنا يخمروا البنات. هذه هي، هذه نهار العرضة كنت طيبت هنا البنات 10، كلش كان واجد، كلش طفيت عليه، غسلت كامل الماعن هنايا البنات، حتى في هذيك السليله يقطرون، بعد نشفهم باش نحط la table تاعي. او انتي على ما جرانا عشقي في الزين نصاحة، غيوان وزاد جراحي، وسبابي يا أهل الهوى زينة الدواح، وسبابي يا أهل الهوى زينة الدواح. من يوم عطفوا بنصاحة جاو يزوروا مركاحي، صابوني من ليعة الهوى سكران بلا راح، صابوني من ليعة الهوى سكران بلا راح. وهنا حبيباتي نهار العرضة bien sûr c'était l'anniversaire تاع ma nièce بنت اختي حورية، ربي يحفظها ان شاء الله وربي يطول في عمرها ان شاء الله ونشوفوها في اعلى المراتب. دارت 12 سنة ونقولها حورية bon anniversaire، وقالت لك هويا نحبك et joyeux anniversaire. كملوا معايا البنات، راح نشارك معكم اجواء تاع l'anniversaire تاعها. وما تنساونيش حبوبات ب like، على بالي بلي تشوفوا la vidéo تخرج لي بلي ماكوش دايرين like، وما تنساونيش bien sûr اشتراك و commentaire يفرحني. كملوا معايا البنات la vidéo ان شاء الله تعجبكم. هذه هي اجواء الحفلة، راح نكملها معاكم وراح نشارك معاكم لقطة بلقطة. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. صارت الساعة 12 وهلا حضر حالك يا قمر تتكون انت الهدية، عيد ميلاد اغلى البشر ونجومك نزل لهي. حضر حالك يا قمر تتكون انت الهدية، بعيد ميلاد اغلى البشر ونجومك نزل لهي. حبيبة قلبي كبرت سنيك العام وانت حب الهني، حبيبة قلبي كبرت سنيك العام وانت حب الهني. حضنك انا شفت الجنة بعيني، بعيني. يلا يا ورد جمعوا بعض وافرشوا الأرض كرمال تقبر قلبي مثل اللعب، ما في أحلى من جمال. يلا يا ورد جمعوا بعض وافرشوا الأرض كرمال تقبر قلبي مثل اللعب، ما في أحلى. وهنا حبيباتي بعد ما راحوا للدار وخلصت العرضة وعجبهم بزاف الحال، الحمد لله راحوا فرحانين وانا فرحت بزاف كي جاوني في الليل البنات باش ما نعاود نسخن العشاء ما نغسل الماعن. داني الزوج هنا نتعشى برا parce que على بالو بلي خلاص c'est bon عييت ما نقدر ندير حتى حاجة، وعلى حنا في الزنقة يروح لنا التعب. Alors رحنا للمول تاع براقي، رحنا تعشينا، زادت الطفلة لعبت، شربنا اتايات. Vraiment جازت هذاك la journée جازت بزاف هايلة الحمد لله يا ربي، ربي يدومها وربي ان شاء الله يدوم اللمة. وفي الاخير ما عليا غير نقول لكم تهلاو في روحكم، Bye bye، نحبكم، نحب ماما.